السلام عليكم. Alors غادي نشوفوا كيفاش ممكن اننا نستافدوا من la bibliothèque ديال Pixabay في قلب ال logiciel Explaindio. Alors دابا par exemple الا جيت هنايا مثلا بغيت ناخذ نكليكي على image، شنو تيعطيني؟ كيعطيني add image from local storage، وتيعطيني add image from using، وتيعطيني add image from Pixabay. يعني هنايا الا مشيت انني نقول له عطيني شي image من ال bibliothèque ديالي، وهنا كنمشي نختار من la bibliothèque ديالي مثلا فين عندي des images، ياك، وتنمشي نختار شكون هي l'image اللي بغيت نحط وكنحطها. Alors هذه الطريقة الاولى. الطريقة الثانية هنا كيعطيني le choix في le site الثاني اللي هو using. Alors تا هو واحد le site، واحد ال bibliothèque كبيرة اللي ممكن انني نستافد منها. اللي غادي نشوف انا دابا هو كيفاش ممكن نزيد des images عن طريق le site اللي سميتو Pixabay. هو راه site مشهور فيه بزاف، يعني ممكن تلقاو فيه des images، des vidéos، des نقولوا morceaux musicaux اللي كديروهم في الخلفيه، اولا حتى des effets sonores اللي كيصلحوا انهم يتحطوا في les vidéos. Alors دابا الا مشيت كليكيت على add Pixabay هنايا، لو قلت له عطيني من local Pixabay، شنو تيقول لي هنايا؟ fill in your Pixabay key in setting، بمعنى ان في les paramètres ديالك نتايا راه ما لقاش هذاك ال key اولا المفتاح اللي كيعطيك انت l'accès باش تدخل لل Pixabay. Alors شنو غادي ندير انا؟ غادي نمشي نقول له OK. Alors بمعنى انني خاصني شنو نمشي ندير؟ خاصني نمشي ندخل لهذاك le site اللي سميتو Pixabay ونتعامل معاه. Alors غادي ندخل le site اللي سميتو Pixabay، نكتب هنايا Pixabay، pixabay.com. Alors هذا ال site راه معروف، voilà، فيه bibliothèque كبيره، تقدر تدخل هنايا des photos، voilà، des photos، كيعطيك des centaines de photos اللي يمكن لكم انكم تستافدوا منهم، voilà، وراهم gratuits، يعني كتعاملوا معاهم، ممكن تيليشارجيهم facilement، او لا يمكن تاخذوا des vecteurs، يمكن تاخذوا des vidéos، او لا يمكن تاخذوا حتى des، كما قلت لكم، des pièces musicaux ولا، voilà، هما des vidéos اللي راهم واجدين، ممكن انكم تعاملوا معاهم، يعني تيليشارجيو اي واحد فيهم. يمكن لكم تاخذوا des musiques او لا تاخذوا des effets sonores، حتى GIF، des images GIF راهم كاينين. يعني واحد la bibliothèque كبيرة بزاف و même temps راه gratuit، ما فيهش ما يعني المهم فيه bien sûr les payants، ولكن la plupart كتلقاوهم انهم gratuits. Alors اول حاجة باش يمكن لي انا نستافد من هذا le site هذا، او لا نمشي ندير بحال نقولوا jointure ما بين le site وما بين ال Explaindio، هو انني كيخصني نكريي le compte ديالي. خصك déjà تكون تكريي compte. Alors supposons انا مثلا غادي نمشي ندير déconnexion، حقاش انا دابا راني déjà مكونيكتيا. Alors غادي نمشي نقول له، اول حاجة غادي نقول له هنا joindre، rejoindre، voilà. Alors يمكن لك هنايا يا اما دير l'inscription ديالك، ياك، تقول له rejoindre، او لا يمكن لك تدخل من le compte ديالك الا كان عندك compte ديال فيسبوك او لا compte ديال جوجل. انا غادي ندخل من le compte ديال جوجل، voilà. Alors déjà راه عرفني وقال لي وقبلني. علاش؟ لان قبيلة كنت داخله من قبل. Alors هنايا voilà le compte ديالي. دابا انا راني connectée، هو تيعطيني mon profil، تيعطيني les éléments. Alors الا مشيت رجعت لهنايا مثلا، نحيدو هذا ال media account، الا رجعنا، alors الا رجعت le site من الاول، voilà، غادي نلقى انني connectée، وفي نفس الوقت يمكن انني نتيليشارجي اي حاجه، واخا. Alors دابا كيفاش نمشي نجيب ال lien اللي غادي يساعدني على انني نحطو في قلب، اولا ناخذ ال key اللي غنحطو في قلب Explaindio؟ غادي نمشي لهنايا فين عندي هاد parcourir، نكليكي على la flèche اللي حداها، وعندي هنايا المهم des informations، غنمشي ل API. Alors غنكليكي على ال API هادي. شنو غادي ندير؟ المهم هنا كاين بزاف ديال المعلومات على ال API وممكن انكم تطلعوا عليها. اللي عندي به الغرض، غادي نمشي نقول له هنايا get started ونكليكي عليها. Alors هنا تيقول لي view API documentation، voilà، باش نشوف la documentation ديال API ديالي. Alors غادي نتسناو واحد شوية ديال الوقت على ما يدخل. Voilà. Alors une fois هو دخل، شنو تيعطيني؟ المهم هنا تيعطيني المعلومات على ال Pixabay API، ممكن كما قلت لكم تطالعوا عليها. Alors اللي عندي به الغرض، انا غادي نهبط لتحت، هنا غادي نلقى هنايا key، وهنا حداها required، بمعنى انه obligatoire. Alors شنو غادي نمشي؟ عندي هاد le code هذا اللي هنايا، نمشي نكوبييه بحال هكا، نكوبييه كامل، contrôle C، اولا نكوبييه، اولا عن طريق نكليكي bouton droit ونقول له copier. ولا ندير contrôle C في ال clavier ونمشي نرجع ل Explaindio. Alors دابا باش ندير la liaison مع Explaindio، غادي نمشي لهنايا لل setting، نكليكي على ال setting، وعندي واحد الحاجة هنايا شنو سميتها. Alors شنو تيعطيني هنايا؟ كيعطيني using key، تيعطيني هنا using token، وتيعطيني هنا Pixabay key. اللي عندي به الغرض هو هاد Pixabay key. نمشي نحط، نجيب لهنايا، واما ندير له coller ولا ندير contrôle V. Voilà، انا كوبيت هذاك le lien ديالي اولا ديك ال API ديالي، حطيتو هنايا. غنمشي ندير له close هنا، صافي. غادي نشد هذيك، ودابا نمشي ندير بحال اللي غادي نمشي ندير l'importation عاوتاني ديال شي image. الا كليكيت على مثلا add bitmap image هنايا، شنو غادي يعطيني؟ غادي يقول لي هنايا المهم نفس داكشي. نمشي نختار دابا add image from Pixabay. الا كليكيت عليها كنلقى راسي انني دخلت la bibliothèque ديال Pixabay. يمكن لي نتيليشارجي شنو ما بغيت. Bien sûr هنا عاطيني les images. علاش؟ لانني دخلت مباشرة انا l'image. كون كان دخلت لشي فيديو ولا شي حاجه، كان ممكن انه يعطيني des vidéos. Alors مثلا نكتب له هنايا شي حاجه، نكتب له هنايا nature وندير recherche، ندير search. Alors شنو غادي يعطيني؟ جميع les images ديال la nature اللي ممكن انني نستافد منهم في le site. Bien sûr الا بغيتي تاخذ des images اخرين، يمكن لك تمشي مباشرة لهذا. Alors هنايا l'accès كيسهل علينا انني نتعامل مع le site Pixabay عن طريق ال API اللي جبنا ل Explaindio. Alors هذا الشيء هو المهم، هذه هي اهم حاجة بغيت نشرح لكم في هذا الفيديو. نتمنى ان يكون الشرح واضح، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات مرة اخرى ان شاء الله.